السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. نشأت علاقة صداقة بين الإنسان والحيوانات الأليفة منذ القدم، فالكثير من الناس يقوم بتربية القطط والكلاب والخيول وكثيرا من الحيوانات الأليفة الأخرى، وكل هذا شيء طبيعي جدا. لكن غير المألوف أن يصاحب الإنسان الحيوانات المفترسة كالأسود والنمور والذئاب والتماسيح، وتنشأ بينهما علاقة صداقة قوية. فهذه الحيوانات خطرة للغاية، ولكن برغم خطورتها وقوتها تكونت صداقات قوية بين هذه الحيوانات وبين بعض البشر. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أغرب الصداقات بين الإنسان والحيوانات المفترسة. كان كيفن ريتشاردسون يعمل كمربي حيوانات بمحمية في جنوب أفريقيا. استطاع كيفن تكوين صداقات قوية بينه وبين أسود المحمية، فنراهم يلهون ويلعبون معه وكأنهم بعض القطط الصغيرة التي تعشق التقرب من صاحبها، حيث يقوم باحتضانه والتسكع معه في الغابات دون أن يتعرضوا له بشكل عنيف أو مفترس. وكان كيفن قد قام بتربية تلك الأسود في هذه المحمية منذ أن كانوا أجبالا، لحمايتهم من الاصطياد والقتل على يد بعض صائدي الأسود تخوفا من انقراضها. يعيش مارك دوماس في كندا، وهو الشخص الوحيد على هذا الكوكب الذي لديه علاقة صداقة مع الدب القطبي. إيجي هو اسم الدب القطبي الذي يعيش جنبا إلى جنب مع مارك وزوجته لأكثر من 18 عاما. يبلغ وزنه 400 كيلوغرام، وقد تمكن مارك من تدريبه ليكون نجما في الإعلانات والأفلام الشهيرة. ولا يزال العلماء يتساءلون عن مدى إمكانية مثل هذه الصداقة، لأن الدب القطبي هو واحد من أكبر الحيوانات المفترسة وأكثرها ضراوة على وجه الأرض، فيمكن له أن يفجر رأس الشخص بمخلب واحد من يده. لقد انخرط مارك في الدببة منذ فترة طويلة، وقام بتربية وتركية إيجي، وتوددت الصداقة بينهما لما تروه الآن، فبينهما علاقة من الحب والاحترام المتبادل، فيبدو لنا أنهم متشابهون للغاية في كل شيء. بدأت هذه السيدة وتدعى جانيس هالي بتربية النمور قبل 20 عاما، حيث يعيش النمران صابر وجند الآن في المنزل الواقع في ولاية فلوريدا الأمريكية. يبلغ وزن كل من النمرين البنغاليين 270 كيلوغراما، بالإضافة إلى أنهما يتمتعان بأنياب حادة شأنهما في ذلك شأن كل النمور. لكن هذا الأمر لا يسبب أي نوع من الارتباك أو القلق لجانيس هالي، فنراها تعاملهما معاملة الحيوانات الأليفة، كما تقول أنهما بمثابة أبنائها الذين يمشون على 4. فهي تداعبهما وتقبلهما وتسرح لهما شعرهما وتطعمهما بيديها في فمهما، حتى أنه لا يحلو لنمر منهما النوم إلا حين يكون في حضنها. داميان أسبينال هو مليونير شهير وصاحب عدد من مقاهي الترفيه، ولكن كل ذلك لم يمنعه من حبه وشغفه للحيوانات، فقد وهب حياته بأكملها من أجل تربية الغوريلات ثم إطلاقها في البرية. أنشأ داميان مؤسسة أسبينال، والتي تتولى تربية أكثر من 60 غوريلا في إنجلترا، وإرسالها بعد ذلك إلى أماكنها البيئية الطبيعية في أفريقيا. علاقة أسبينال القوية بعالم الحيوان تعود إلى فترة الطفولة، حيث كان والده جون عاملا في أحد حدائق الحيوان، ولهذا كانت نشأته بأكملها مرتبطة بوجوده بالقرب من الحيوانات. ويقول داميان أنه كان يعاني من صعوبات دائمة في التعامل مع أقرانه، وأنه دائما ما يفتقد الأمانة والطهارة التي توجد في الحيوانات، حيث لا يفكر في أي شيء وهو بصحبة هذه الحيوانات التي تظهر ما تشعر به مباشرة دون تزييف. وعند ذهابه إلى الغابات الإفريقية في أحد المرات من أجل البحث عن أحد الغوريلات التي كان يحبها كثيرا، لم يكن أحد يتوقع أن الغوريلا ستتذكر بعد مرور 5 سنوات منذ إطلاقها في البرية. لكن الحقيقة أنه بعد العثور عليها بدأت الغوريلا في التصرف بطريقة رائعة للغاية، حيث تذكرته ورحبت به، وكانت هذه واحدة من أهم اللحظات في حياته. عندما كان الصياد الكوستاريكي شيتو على متن مركبه الصغير بالنهر، فوجئ بتمساح هزيل على وشك الموت،
حيث أنه قد أصيب بعيار ناري أطلقه عليه أحد الصيادين. فقرر شيتو على الفور انتشال التمساح المتألم من المياه وحمله معه على المركب وقام بعلاجه. حرص شيتو على الاعتناء بالتمساح الذي أطلق عليه اسم بوتشو، فظل يحرص لمدة 6 أشهر متتالية على إعطاء الطعام والأدوية العلاجية اللازمة التي مكنت التمساح الضعيف من استعادة قوته في فترة ليست بالطويلة. وبعد أن أتم علاجه قرر الصياد إعادة التمساح من جديد للنهر، ولكنه فوجئ بعودته مرة أخرى. لم يتخيل الصياد شيتو للحظة بعد إعادة التمساح للنهر أن يستيقظ من نومه ليجد التمساح المحب له قد عاد إلى منزله من جديد، حيث فوجئ بالتمساح يسبح في المياه المقابلة لبيته المتواضع، وكأنه لم يقدر على فراق الصياد الذي أصبح صديقه فيما بعد. وأصبح التمساح صديقا أيضا لأسرة شيتو بأكملها سواء زوجته أو طفلته. قام شيتو بتدريب التمساح وأصبح بطلي العروض ترفيهية مثيرة تجذب السياح من كل مكان لأكثر من 20 عاما. وتوفي التمساح فيما بعد في ظروف طبيعية، ليقيم شيتو جنازة من غير المعتاد رؤيتها لأي تمساح بعد أن فقد حيوانه وصديقه المفضل للأبد. يعشق شون إلياس حياة الذئاب، فقد تمكن من إيجاد علاقة خاصة بينه وبين الذئاب، لدرجة أن الهوس بهم جعله يترك كل شيء وراءه لكي يحظى فقط بالقرب من الذئاب. دفع هوس شون إلياس بحياة الذئاب إلى دراسة سلوك الذئاب عن قرب، لدرجة أنه يمكنه توقع ما سوف يقوم به الذئب، هذا فضلا عن أنه يقوم بعمل أبحاث غير عادية عن طبيعة الذئب، ويتوصل شون للكثير من النتائج من تلك الأبحاث، وهذا بسبب الوقت الذي يكرسه شون لحياة الذئاب، فحياتهم أصبحت حياته بل يكاد يكون واحد منهم. ومن المعروف أن الذئاب لا تسمح للبشر أن يعيش معها أو حتى يقترب منها باعتبارها من الحيوانات المفترسة والعدوانية، كما أن الذئب لا يترك أحد يمسك صغاره، ولكننا هنا أمام حالة فريدة من نوعها بالفعل. كودي أنتل شاب أمريكي يعيش في محمية والده الخاصة ويطلق عليه اسم طرزان الحقيقي. يوجد بالمحمية أنواع كثيرة من الحيوانات التي لا يمكن أن تراها إلا في حديقة حيوان أو في الغابات المفتوحة، فكودي له تاريخ عائلي يرتبط بالحيوانات على مدار عقود، فوالده قد عاش وعمل مع الحيوانات المفترسة لأكثر من 30 عاما، وكان أول أصدقاء كودي أحد أشبال النمور الذي شاركه غرفته وسريره. فيما يعيش في محميته في ولاية فلوريدا الأمريكية أنواع مختلفة من الحيوانات من بينها 67 نمرا بالغا، وحيوانات أخرى لا تعد ولا تحصى، فهي تضم أكبر مجموعة متنوعة من النمور في العالم، منها النمر البنغالي والنمر الأبيض، هذا إضافة إلى مجموعة من الأسود والقرود إلى جانب فيل ضخم. ويعتاد كودي أن يلتقط الصور والفيديوهات مع حيواناته أثناء اللعب في الحديقة وفي منازلهم الخشبية المعدة خصيصا لهم، فالصداقة القوية بينه وبين هذه الحيوانات المفترسة من أغرب ما يكون بالفعل. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.